متابعين الاعزاء، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنقدم مع بعض تورته بالفاكهه بشكل جديد. معانا ده كريم شانتيه وكريم باستري مع بعض بالهاند بلندر، خفقتهم. وبعد كده معايا الطبق ده، اي طبق اي طاجن عادي مفيش مشكله. طبعا انا بطنته بكيس بلاستيك على اساس اعرف اقلب الطاجن بعد كده. وكان معايا فاكهة تفاح، عنب، موز، مانجا، اي فاكهة موجودة عند حضراتكم تأدي الغرض معانا. انا جملتهم طبعا بالشكل ده، ورصيت الفاكهة كده في الطبق بحيث يكون لهم منظر جميل كده. الوان طبعا لازم يبقى فيه الوان، يا ريت لو فيه كيوي، يا ريت لو فيه فراولة، بحيث ناخد يعني لون اخضر لون احمر. طبعا. وبعد كده حطيت طبقة كريمة من اللي انا عملتها، وكنت عاملة كيكة. طبعا دي كده معايا الكيكة سلايز. طبعا اخدت طبقة من الكيك وطبقة كريمة بعدها. وبعدين عندي مانجا وموز برضو بالشكل ده. طبعا اخدتهم طبقة تالتة على اساس ان انا اخد اكبر كمية من الفاكهة معايا في التورتة. ودي برضو كريمة تاني بالشكل الجميل ده. وبعدين طبعا ده برضو سلايز كيك تاني، بحيث ان انا يعني جمعت بينهم كلهم. طبعا خدتهم على التلاجة الفريزر 3 ساعات، اتجمدوا ومسكوا بعض كده بالكريمة بالفاكهة بسلايز الكيك اللي انا كنت عاملاه، بقوا بالشكل ده. وطبعا هي خدت معايا تقريبا الشكل اللي هو اللي احنا شايفينه حضراتكم كده. وهنا برضو التورته بعد ما جمدت وبقت معايا بالشكل ده برضو. شايفين حلو ازاي بقى المنظر؟ والفاكهه جميله والكيك طعمه جميل والكريمه فعلا فعلا طعمها خطير. هي فعلا تورته خفيفه مغذيه منعشه، ساقعه طبعا في الصيف وحلوه. يا ريت يا حبايبي تجربوها، ان شاء الله هتعجبكم.